يا من كلما انكسرت جبرت خاطري، عجل بكرمك برفع حجبي عن بصيرتي وناظري، حتى أرى جميل ودك وعظيم مددك، فأتيقن بأنك سندي وحبي وجابري. نقول تاني: يا من كلما انكسرت جبرت خاطري، عجل بكرمك برفع حجبي عن بصيرتي وناظري، حتى أرى جميل ودك وعظيم مددك، فأتيقن بأنك وحدك سندي وحبيبي وجابري. يا رب اجعلنا على الدوام مع حضرة النبي، وفي أنواره نسير وتبقى مسيرته طاقة نور نشوف بيها كرم الغفور سبحانه وتعالى، ونكون من أهل السرور، ونقول لحضرة النبي: وحقك يا حبيبي إن قلبي يطير إذا ذكرتك في خيالي، فكيف إذا رأيت بأم رأسي جمال الحسن في إحدى الليالي. اللهم إنا نسألك البركة والسعة في الرزق والشرح للصدور وراحة البال ببركة النبي الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. أكرمنا يا كريم يا ودود يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.